واخوتي شنو لقينا؟ وشنو لقينا في المدينة؟ واو، عرفتي اخوتي الحمام ومعشي في واحد البلاصة خاوية. تفرجوا تفرجوا الخوت. واو واو، واش عندها البيض ولا لا؟ نشوف عندها لا بيض لا والو، ولكن يمكن كانت عاد تحط البيضة. سبحان الله العظيم. واو، شوف الحمام اخوتي فين حابطه المعشه. سبحان الله العز عشيري اللي يكبر بك اللي يعنى بك. واو الخوت، سبحان الله العظيم. نجبدوها نمشيو نبيعوها. اجي للناس يبان لك اخاي والد في هذا الشيء هذا. خصنا نتسناو الذكر هذا الشيء دابا، خصنا نتسناو الذكر. ولكن شوف اخوتي شحال ديال الطيق، شوف شحال الحمام هنا نلقى. خوت راه كنا كنضحكوا معاكم، ولكن ديك انا غادي في دايز وما يبانوا لي ديك التياقه، والله الا راه في العروبية بحال هذا، بحال ديك التياقه الخوت كيكونوا فيهم الحمام. وانا نحشي الحمام هي تجي قدا قدا ديك ال plan، قلت اجي نضحكوا مع المتابعين. يلا الخوت، المهم راه هذه الحمامة غادي نمشي نبيعها. بينغو.